هذا السمك الحي حنسويه على طريقتنا، تقلاه. تعالوا هنا. هسه هاي كملنا مرحلة التنظيف هنا، هسه نجي على مرحلة التقلاه. هسه هي الشكل استوت. وياكم هنا الخلفة مالتنا ابو حيدر، من تجون تشرفونا بالكامله تلقوه موجود هنا على السمك. هذا شكل النفر السمك مالتنا بعد الاكتمال. سعر النفر 7000 دينار. مكاننا كاظميه، شارع باب المراد. بس تصيرون مشتاق الطاير العالم كله تدليكم. انا والله اذا احكي عن المطعم شهادتي مجروحة، لان يوميا اتغدى يومهم، يوميا انا تدري أنت يوميا جاي لهنا، وانا ما استلذ بكل مكان مثل هذا المكان، وكانه ذكريات سوق.